Bonsoir البنات، اليوم جبت لكم كيكة باش تفرحوا بها بناتكم. ان شاء الله تعجبكم البنات، جربوها. جات مشمخه وبنينه، تحسب مشريه من برا واقتصادية، على هذه ما تلقوش. نبدو بسم الله الوصفة تاعنا. هنا نحتاجو زوج بيضات بدرجة حرارة الغرفة، نص كاس، انا استعملت هذا الكاس، نص كاس سكر مع قرصة ملح، وغادي نبدا نباتي فيهم. ونحتاجو نص كاس زيت، غادي نخليه هنا قدامي. كي نشوفوا الخليط تاعنا بياض شوية، نبدو نضيفو في الزيت تدريجيا ونديرو بال batteur ونضيفو في الزيت. هنا درت كاس فرينه، قست بنفس الكاس، انا استعملت هذا كاس فرينه مع زوج مغارف كاكاو بني، يكون من مليح، يكون كاكاو. درت زوج مغارف كبار مع paquet la levure. ونقعدو نخلطو بال fouet. هنا شوفوا العجينة تاعنا كيفاش راها ثقيلة، ها ثقيلة. هنا شنديرو، نجيبو ربع كاس تاع ماء يغلي، الماء يكون يغلي، كي ديروه فوق النار، كي تشوفوه يغلي عاد باش تجيبوه وكبوه فوق العجينة، فوق الخليط تاعنا، ونبداو نخلطو. وكيولي الخليط هذا هو القوام تاعه لازم نتحصلوا عليه. شوفوا يكون ما ثقيل ما خفيف بزاف. هنا جبت plat فيه ورق الطهي وايطاليت الخليط تاعي، وغادي ندخله للفرن على 180 درجه. شعلت له من تحت، نخليه يطيب مليح في خاطره. كي يطيب لنا من تحت نشوفوه سيطاب، نشعلو له من الفوق غير يحمر غير شوية ونطفو عليه. هنا بعد ما طابت دات لي 10 دقائق في الطياب، غادي نخليها واحد لزوج دقائق ولا في الفرن. راني طفيت الفرن، نخليها شوية ومن بعد نخرجها. هنا قطعت الكيكه تاعي الى 4 قطع، غادي نديرها هنا. غادي الكيكه تاعي نديرها صغيرة. درت ال morceau الاول، القطعة الاولى، ودرت لها عندي هنايا قهوة باردة، درت لها شوية سكر ونفخت بها البسكوي. ومن بعد هذه la crème mousseline، كنت خدمت la crème mousseline، راني حطيتها لكم في الوصفة اللي قبل هذه. ودرت la crème mousseline وغادي نعاود ندير طبقه ونكمل هكا الطبقات تاعي حتى للتالي. هنايا البنات بعد ما حشيتها وغلفتها ب la crème mousseline، غادي ندخلها في الثلاجة. في الحشو تقدروا ديروا من داخل مكسرات ولا banane ولا توفيا ولا كيما تبغوا. انا درتها simple، درت غير la crème mousseline، درت طبقه فوق طبقه وسقيتها بالقهوة، وهذا ما كان. وغلفتها كاع. المهم غادي نديرها انا دروك راها 12 تاع الليل وانا نخدم فيها. غادي نديرها في الفريجيدير تبرد. عييت اليوم عييت بزاف. غادي نديرها تبرد غدوه ان شاء الله ونكملها معاكم. هنا الغدوه من داك بعد ما خرجتها من الثلاجة، هنا راها جمدت la crème تاعنا، راها حاكمه روحها. طلعت، سمحولي التليفون قريب طاح. طلعت نص كاس crème chantilly مع نص كاس ماء بارد. تبغوا ديروه ماء بارد، تبغوا ديروه حليب بارد، كيما تبغوا. انا درت ماء بارد. وغادي نعاود نغلف. نغلفوا الكيكه تاعنا من الفوق. غادي نديرو غير طبقه، ما نديروش طبقه غليظة بزاف، نديرو غير طبقه خفيفة نغلفوا بها ونكملوا التزيين تاعنا. انا بغيتها تجيني بيضة، نتوما تبغوا ديروا لها، تبغوا ديروا شوكولا من الفوق، تبغوا كيما تبغوا. انا تزيين اليوم بغيت نديرها كيما هاك، نديرها بيضة، ندير بيضة بال rose. انا ما نكذبش عليكم، انا موالف نخدم les tartes بصح ماشي بهذه الطريقة. ونبغي كي نخدم une tarte نخدمها بالطبع. هذه كيكة والتزيين تاعها غادي نديرها لها كيما la tarte شوية، يكون شباب غير باش بنتي يعجبها. انا غير من بنتي هبلتني، ماما ديري لي كحك عيد الميلاد، ماما ديري لي كحك، هي مازال l'anniversaire تاعها. اي قلت والله ندير لها، ما نخليش في خاطرها على مسكينه ضلت تطلب فيا وما نديرلهاش. تما هادي راني دايرتها على جالها اليوم، راني دايرت لها عيد الميلاد. عيد الميلاد غير هكا. هنايا البنات بعد ما غلفتها، شوفوا حبيت نوريكم هذه. شوفوا هذه، انا ما عنديش هذيك اللي ايطالو بيها هكا. alors شا درت، حكمت الكرتون هذوك تاع اللي نحطو فوقهم الكيكه، parce que انا مداري نحط فوق الكرتون غير اليوم زعما من غير هكا درت في الطوبسي. حكمت ديت morceau تاع كرتون كيما هاك ونبقى ندير به هكا، يساعدني علامة خير من المغرف. الاولى ندير بالمغرف هكا، وكي نبغي ن étaler نستعمل هذا. المهم هذا يساعدكم بزاف. دروك شا درت، حكمت شوية من la crème chantilly، نقصت شوية من هذاك البيضة ودرتها موف. دروك شا غادي نديرو، غادي نبدو التزيين. غادي نديرو هكا، نديرو خط داير كاع كيما هاك، خط واحد. كنت باغيته mauve foncé، خرج لي mauve clair، غيبان كاع rose في الكاميرا. المهم معليش صح. حكموا مغرف ولا وديروا لها بهذه الطريقة. شفتوا كيفاه؟ شوفوا كيفاش تجي بهذه الطريقة. وثاني نديروها كاع دايرة. دروك زدت نقصت شوية crème chantilly، درتها rose، ونعاودو نديرو نفس الطريقة هنا هكا هكا. ونكملوها كاع دايرة. طيب نعاودو نحكمو المغرف ونديرو لها هاك. تزيين سهل وبسيط، ودوك تشوفوا في التالي دوك تشوفوها تجي شابه. شوفوا البنات كيفاش جات من تحت. كاين مرحلة نسيتها باش نوريكم الفم تاع la douille اللي استعملته. ها هي la douille اللي استعملتها هذه، ودروك غادي نبدلها باش نديروا الوردات من الفوق. شوفوا دروك البنات راني بدلت الفم تاع la poche، ها هو بدلت la douille. شوفوا كي داير اللي درته. هاي وهذا زدت foncé ته شوية شوية، نوريكم الطريقة هاك. هاي شوفوا من الوسط والدور. وهنا من الفوق هاد الاخضر زدت غير شوية لونتها بالاخضر. La crème chantilly جاتني، نتوما ديروا كاس، ديروا même pas كاس، parce que انا درت نص كاس ومن بعد زدت شوية وبقالي، زدت غير شوية غير قد ربع كاس هكا ولا وبقالي. هاد الاخضر قلت لكم درتهم زعما ورقات، تبغوا تكتفوا بالوردات، تبغوا تزيدوا هكا ورقات زعما. ها هي النتيجة، شوفوا كيفاش جات. والله يا البنات طريقه سهلة، تبغي غير شوية هكا الاتقان، شوية تركزي معاها، هذا مكان تبغي شوية وقت. شوفوا البنات، هنا كان عندي هاد البوليطات وكان عندي هادو، زدت زوقت بيهم باش تعجب بنتي bien sûr لازم لها ميكيات. كانوا عندي هادو درتهم لها في l'anniversaire تاعها تاع لول العام اللي فات، كانوا باقيين لي، غادي نزيد نركبهم لها. وهذه هي النتيجة النهائية البنات، شوفوا كي جات. درت لها التاج، بنتي راها فرحانة. قالت لي اي من الصباح وهي معايا، من الصباح وانا نخدم فيها وهي معايا. ومن بعد قالت لي غادي ماما كي تكمليها غادي نروح ونجي وقولي لي مفاجاة. بصحتكم البنات، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، فرحوا بناتكم نتوما تاني.